السلام عليكم، مرحبا. دوزت week-end مزيان، ولكن جيت وشفت الفيديوهات اللي خرجوا ال week-end. واحد الفيديو ما عجبتنيش بزاف ديال واحد السيد، واحد البرنامج في الكويت اللي سميتو الكويت والناس، مع احتراماتي لكل الكويتيين واحتراماتنا لكاع الكويتيين والكويتيات والشعب الكويت، حنا خوت، حنا عرب. ولكن هذا السيد هذا قال شي هضره ما عجبتنيش، شي هضره قلقاتني، وهو بعقلو سميتو محمد المالا، هضر على سعد المجرد، قال عليه شي حوايج على زعما بانه مشى للكويت وبانه مشى لواحد المول والبنات تجمعوا والبنات ضربوا على قبلو، ومن بعد وانت ما سوقكش وانت ماشي مشكل ديالك، وهضرتي قلتي زعما من بعد السحور المغرب جا واحد المغني مغربي ما خلصنا من سحر المغرب، وبقيتي كتعيب في سميتو المجرد المجرد مجرد سعد المجرد، سعد شو اسمه؟ المجرد، المجرد. ها اسمه شنو ابو عبد الله؟ مجرد، المجرد، سعد المجرد، المجرد. ها مجرد، ايه المجرد، انا اسميه سعد المجرد، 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 زعما ماشي شي niveau، يعني مش مستوى هذا تتكلم به، مش مستوى كبير تتكلم به. انا بتكلم معاك كده عشان تفهم يعني شنو كنقول، حيت نتوما ما كتبغوش تفهموا الدارجه، ولكن الدارجة فهمتوها ب انتي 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 اي انتي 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 اي. كاين كاع اللي بغى يتعلم الدارجة بهاد الموسيقى، بهاد ال disque هذا، والواحد باش يبقى يعيب على سميت الاخر ونبقاو نعيبوا على السميات ساهله بزاف. زعما حنا ما كنديروش هاد القضية وما نهبطوش المستوى ديالك نتايا ونبقاو نعيبوا في سميتك مثلا، parce que الملا الملا انت الملا زعما عامر، انت راك خاوي. الملا ولا الملل هادشي ما كيدارش وما غنديش نديروه، زعما راك بعقلك والناس اللي جالسين معاك في البرنامج بعقلهم، وهاد البساله هادي ما ديرهاش وما تقولش هاد الهضرة ما كتقاش، وبدا توجد شوية البرامج ديالك، حيت باينة فيك ما موجدش، كتهضر وكتسكت بزاف بحال ماشي في كامل قواك العقلية. كت يسمي شوف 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 يا الكويت. وجدش كاش غتقول، ماشي غتجي وتبقى تهضر ما تقول والو. والهضره ديال كان حلاق، يقولوا كان حلاق قبل ما يبيع برتقال قبل، ماشي هضره، ماشي هضره يكون ولا ما يكونش حلاق قبل، وانت مالك وانت سوقك. البقال والبقاله والهضره هذه ما كتقاش. منو داش ولد البقالة راعي البقالة، هو عائلته محترمه، والديه فنانة كبار، ما كتعرفهمش، يعني ما كتوجدش انت البرامج ديالك، انت كتجي كتبقى تهضر، بقاش تقول هادشي. هاني يا خويا محمد المالا، تهلا في راسك وانت باغي واحد.